حناها بعد شنها العوادل، بعد شنها العوادل. هاي الفاوة خناها بعد شنها العوادل، بعد شنها العوادل. ساحة الاحتفالات تروح تشوفها مكب مال النفايات، انواع النفايات، السوق كذلك. هاي المكتبة كانت يعني يعجبك تقعد بيها، عامرة وحلوة وجيدة، طاحوا بيها، فلشوها وخذوا بيبانها، خذوا جامها.